السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عاد نشارككم في طبخة جديدة وهي اللحم المحمر في الكاكوطة. ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. هنا عندنا طريفات اللحم تاع الخروف، نحطهم في الكاكوطة ونزيدو لهنا كمية قليلة من الزيت، ونزيدو ورقة رند وزوز فصوص تاع ثوم وكاس تاع ماء. هامليكم هنا عندنا التوابل. هنا التوابل عندنا الفلفل الاسود، وعندنا الزنجبيل، وشوية كمية قليله من الزعفران لهنا، وهنا عندنا الثوم مربي. ها خلطناهم كامل مع بعض ونحطهم لهنا على اللحم ونخلطوه جيدا مع نص مغرف كبيرة تاع ملح. لهنا هاوليكم طاب اللحم بعد ما طيبناه مده ساعة على نار خفيفة. هاوليكم لهنا كيفاه طاب، ما شاء الله طاب زبدة وما نحكي لكمش على البنه. ان شاء الله تجربوه وتشاركوا في القناة نتاعنا وما تنساوش l'abonner. والسلام عليكم.